بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم لدينا نشاط عن صفات أو بعض صفات الصورة الناتجة من العدسة المحدبة. أدوات النشاط: مصباح ضوئي، الجسم هذا أمامك عبارة عن ثقب فيه حرف واحد، السن حقه متجه إلى أعلى، عدسة محدبة، هذه العدسة أيضا حائل لاستقبال الصور. هذه إذن أجزاء التجربة هي كالآتي: مصباح، جسم مثقوب به حرف واحد، سن متجه إلى الأعلى، أيضا عدسة محدبة، حائل. نبدأ. أول خطوة نشغل المصباح. شغلنا المصباح. الآن أمامك هذا الجسم تكونت له صورة أمامك. الصورة من صفاتها أنها مقلوبة أيضا وحقيقية لهذا الجسم. نبعد قليلا، نحرك الحائل أيضا، نلاحظ أن الصورة مقلوبة وحقيقية لأن استقبلنا على حائل، بينما الجسم أمامك معتدل. ونحرك قليلا، نلاحظ الصورة مقلوبة حقيقية وأيضا أكبر من الجسم. الاستنتاج: نستنتج من هذا النشاط أن الصور المتكونة من أو معظم الصور المتكونة في العدسة المحدبة هي حقيقية مقلوبة، يتغير حجمها بتغير موضع الجسم. فابتدأنا بصورة مصغرة، وكلما ابتعدنا تكبر هذه الصورة. هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.